جاز à côté، deuxième جاز à côté، troisième كيف كيف. وشنو هذا؟ C'est quoi؟ واش نديروا؟ خلينا نفهموا واش صرا. نحصلوا في الفار، نحصلوا في السخانه، نحصلوا في l'humidité. واش صرا؟ تحسب ما عندكمش دور كاع. والواحد خلى ولادو. انا جاي من كندا انايا حتى لهنا مع الزوجة تاعي، مع الاخر يخيبوني انا جاي. C'est pas normal monsieur صادي، c'est pas normal. Alors nous on demande dégage بالماضي. هذا ما كان خويا، راك responsable. اسمح لي، ما تبرد. حنايا شوف، vous monsieur صادي، on demande limoger. مسيو صادي.